سورة النساء آية نمبر 36 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا وماذا عليهم لو آمنوا بالله ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا وماذا عليهم لو آمنوا بالله والذين ينفقون أموالهم وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وماذا عليهم لو آمنوا بالله لو أنفقوا مما رزقهم الله وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما يومئذ يود الذين إن الله لا يظلم مثقال ذرة إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. سورة النحل آية نمبر 101. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما أنزل. وإذا بدلنا آية مكان آية والله أنزل. والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر. وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون. قل نزله روح القدس بالحق وليثبت قل نزله روح القدس من ربك بالحق وليثبت الذين آمنوا. من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمؤمنين.